أهلا guys، اليوم حسوي أخوي مقلب. فبنحتاج سكوتش. لحظة بس، تي بجيب الكورة هاي. لحظة خليني بحط التليفون أول وأجيلكم. لحظة بس، التليفون. فأنا أخلي بقرب الكاميرا هيك. بطاطا. لا والله لا أعطيني حاطة بطاطا. هاي الكرة بتاعي. جبت قلم، يعني ما بعرف مبري ولا مو مبري، فهو مبري. خبيت كده تليفون. وكمان هاخد السكوتش، ما بعرف من ايه. تكري ده خاطر ما نعمل شيء، تكري فما خاطر ما نعمل شيء بابا صوت. لحظة عشان أنا حسوي شيء. ف الحين راح أقصه عشان بس ينجح المقلب. أقص من هون. وهو على فكرة مجنون، فحطيت هذا هيك وبعدين ملزقة هيك هاد هيك. لحظة بنزله هيك ان شاء الله. okay أنا راح أسوي هيك ولزقة. ومن هون كمان. طيب يا شباب، اتوقع جاء وقت حسم، وقت النتيجة، وقت اللي كل الناس تنتظر. يا جماعة معليش ادري اني طولت، لازم تكون زي البرامج راح اوريه هذا. معليش انا لازم اطول، اعذرونا. خلاص يلا بنعطي النتيجة. مبروك اللي فاز. حنبدا بالمركز السادس الى ما يبقوا اخر اثنين، وبعدين نقول على طول مين اللي فاز. نبدا بالمركز الاخير، هو المركز الاخير في الدوري، وهو صاحب في التحدي حقك اخذ دقيقتين 44 ثانية عشان يخلص التحدي هذا، وبرضه يعني كان هو الاخير في الدوري والاخير في التحدي. ان شاء الله بس هاي، ان شاء الله بس بكره راح تتفجر، لانه انا الحين راح احط اشياء كيميائية، في عصاية كيميائية فيها داخل، فهي انا دهنتها هيك. بكره راح تتفرقع وان شاء الله وهيك، و bye bye. فانا قلت لازم اسوي لا بكره محاولكم كيف لما تتفجر. Bye bye. فهو عادي، فهو مية مية، هي زي هو زي المية. ف اقول لكم bye. بس هذا يبيعوا هذا في مدرسة في تونس. يصير bye bye bye.